بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم أما بعد. أدخل معكم اليوم في هذا التسجيل الثاني مرحلة أخرى بأن نسترسل في المشاكل التي يعاني منها الطلبة على العموم. فكما هو معروف فقد بدأت في بداية التسجيل الأول بتحديد أسباب الفشل وذكرت بعضها، أسباب الفشل الدراسي وذكرت بعضها. وأهم شيء هو التوجيه على العموم وغياب هذا التوجيه في المؤسسات. إضافة إلى هذا المشكل الذي هو أبو هذه المشاكل، فإن هناك مشاكل متعددة تعترض الطالب من انتقاله، خصوصا أولئك الطلبة الذين ينتقلون من مدن بعيدة إلى مدن غريبة عليهم وغريبة عنهم في طباعهم كذلك، فيعانون من مشاكل متعددة، منها مشكل مادي، منها مشكل سكن، منها مشكل نقل، منها الغربة والإحساس بالغربة وخروج الطالب لأول مرة وأول وهلة من بيته، يعني مغادرته لبيته وأهله وأمه وأبيه إلى الذهاب إلى بيئة جديدة غريبة، وسيقوم هناك بلعب دور الطالب ودور الأسرة في نفس الوقت، إضافة إلى مشاكل مرتبطة بالمحاضرات من ما هو مادي كالازدحام، الاكتظاظ، وكذلك مشاكل مرتبطة بالبيئة الجديدة، أصدقاء جدد، طبائع جديدة، خلافات، سوء فهم، خصوصا أننا لم نربى في أحضاننا على الاختلاف وقبول الآخر المخالف لنا. مشاكل مرتبطة بالمحاضرات كالفهم المرتبط ببعض المواد عند بعض الطلبة، أو في بعض الأحيان مرتبط بجول المواد عند بعض الطلبة. مشكل كذلك الطقس وتغيره، مشكل الحرارة، مشكل البرودة، مشكل ضيق الفصل أو المدرج، يعني هناك تراكم الامتحانات، قلة ذات اليد، عدم وجود المساعد، قلة وجود المراجع وما إلى ذلك. هذه مشاكل متعددة، ويمكن لكم أن تحصوا لي من المشاكل ما لم أحصيه أنا مثلا أمامكم الآن. ولكن بالنسبة لي وبتجربتي الخاصة وفي علاقتي مع الطلبة، فإن أهم مشكل أيها الطلبة الكرام الذي أعتبره أساس هذه المشاكل وأخطرها هو استسلامك لهذه المشاكل، لأنني أعتقد أيما اعتقاد أن هذه المشاكل هي الحالة الطبيعية في بلدنا، وفي بلدان أخرى نفس الشيء، بل في الغرب. وأنا درست في ألمانيا وكان عندنا اكتظاظ ليس بهذا الحجم، ولكن يوجد اكتظاظ مثلا، وتوجد إشكالات، ويوجد ضيق ذات اليد، وتوجد مشاكل سكن، وكنا نجتمع في غرف يعني ضيقة. نحن كطلبة مغاربة مجتمعون في غرف ضيقة جدا، ينام فيها 3 4 5 6، حتى أن نسبة الأكسجين نوزعها ربما ليس بالتساوي. ولكن طبيعة الأمور ليس فقط في الدراسة، في الحياة ككل، طبيعة الأمور أنه لا يمكنك أن تشتغل فقط في الظروف المواتية، بل يجب أن تصنع هذه الظروف، وأنت قادر على صنع هذه الظروف إن أردت ذلك. أنا أقول أنك قادر على صنع هذه الظروف إن أردت ذلك. أول ما يجب أن تفعله أن تعلم أن كل من درس، كل من نجح أو فشل في أي مجال من المجالات ابتلي بهذه الأمور. حتى في الإيمان أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. فالفتنة طبيعة الحياة الإنسانية، وخلق الإنسان في كبد، دائما في مشاكل. إذا الأصل أن نشتغل في هذه المشاكل، أن نطور كفايات للتعامل مع هذه المشاكل، لا أن نأتي بالجنة فوق الأرض وأن نقول للناس إنها متوفرة. فما نعتبره نارا عندنا هنا من مشاكل قد يكون في بلدان أخرى طبيعي أكثر من الطبيعي، بل ممكن أن يكون ديلوكس، حياة رغدة وسهلة. وما نعتبره
ربما ليس بمشاكل، هو عند أناس عاشوا في مستوى عالي ربما من الرفاهية، يعتبر ما عندنا، يعتبر قمة ما عندنا نحن من مشاكل قد يعتبر جهنم. ولكن على أي حال، أينما وجدت أنت ووجد البشر وجدت المشاكل. إذا أنت كطالب هل ستنتظر؟ لا يجب أن تنتظر، يجب أن تطور كفايات للتعامل مع هذه المشاكل وكفى، لأنها لا تنتظر. ما هو المشكل عندما نقول مشاكل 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 وما إلى ذلك؟ أين هو المشكل؟ يعني إذا ما بحثت في القواميس المختلفة، هي مسألة، المشكل هو مسألة صعبة تحتاج إلى حل وكفى. وطبيعتها قد تكون مادية علمية، قد تكون اجتماعية، قد تكون نفسية. هي عبارة عن مسألة ذات خصوصية. هذه الخصوصية صعوبتها، يجب أن تفهم كيف تتعامل معها. إذا المدخل الأساسي للتعامل مع المشاكل أيها الطالب الكريم هو مدخل سيكولوجي أولا. بمعنى ماذا؟ إذا ما نظرنا الآن إلى مشكلة وجدنا فيها بعدين اثنين، كيفما كانت هذه المشكلة، بعد تصوري وبعد إجرائي. البعد التصوري هو اعتقادك أنت وقناعتك أنت حول المشكلة، أي الفهم الذي طورته حول هذه المشكلة. إن طورت فهما معقدا ظلاميا مسودا واعتبرت أن لا حل، فلن يكون هناك حل. فالله عند ظن عبده به، فإن ظننت به خيرا فخير، وإن ظننت به غير ذلك فذلك. نفس الشيء، يجب أن يكون تصورك وقناعاتك التي تقبع وراء سلوكك اليوم في التعامل مع المشاكل إيجابية، ليس من باب المجاملة، لا، إيجابية لأنها لصالحك أولا، صحتك الجسمية، صحتك النفسية، يجب أن ترقى بها ويجب أن تحافظ عليها. ولن تحافظ عليها إلا إذا كنت عندك أمل وتفاؤل ستنجح. بالعكس، إلا كنت تشوف كل شيء كحل، هذا كلمة. لأن الحياة من طبيعتها أن تكون فيها أشياء جميلة، كما يمكن أن تكون فيها أشياء سيئة، وفيها السيء، وفيها كما قلت من قبل فيها الفرح وفيها القرح. إذن المشكلة لحل هذا الجانب التصوري، الاعتقاد حول المشكلة، الفهم الذي بنيته حول المشكلة خطير، واعتقاد خطير جدا. إذا قلت بأن الظروف لن تتغير والمشاكل لن تحل، فإنها لا تحل بطبيعة الحال. لماذا؟ لأنها ليست من طبيعتي أنا لا تحل، لأنك أنت قمت بتطوير حاجز سيكولوجي أمام التفكير الإيجابي الذي ينظر في الجانب العملي والإجرائي وحل المشاكل. إذا الجانب التصوري يوقف الجانب الإجرائي في تعاطيك مع المشاكل. إذا نركز على ما هو النفسي سيكولوجي بداية. بمعنى آخر أقول لك كلمة واضحة في البداية: اشتغل على الذات في الجامعة، اشتغل على نفسك، حاول أن تخرج من القناعات الموغلة في الإفراط في السلبية المختلفة إلى القناعات الموغلة في الإيجابية بغير تطرف، واقعي موضوعي. كل ما هو موغل في السلبية يؤدي لا محالة إلى الفشل، يوقف حركة التقدم. وستقول في نفسك إذا ما اتخذت هذا المنهج لن تحل هذه المشاكل، لن مصيرك في الجامعة أنك تنهي هذه الجامعة في بداياتها الأولى. بالنسبة للطرق التعامل مع هذه الأمور، أول شيء هو أن تبدأ بنفسك، الاشتغال على النفس. والاشتغال على النفس يبدأ أساسا بإعلاء الثقة في ذاتك. يجب أن تعتقد أيما اعتقاد أنك قادر على حل أي مشكل كيفما كان، لأنك تملك قدرات، وأنت تملك القدرات، وقد تملك قدرات لا تعرفها. إذن فاكتشف ذاتك. تملك يا شباب الأمة، تملكون ما يملكه العباقرة وهو العقل.
مع إضافة أساسية وهي التي تحتاج منك بذل الجهد. كيفما كان المشكل في الجامعة أنت قادر على حله. اعلي هذه هو الثقة بذاتك، فأنت محتاج لإعلاء هذه الثقة. تتسلح بالتفاؤل والأمل أساسي لا مفر منه. واعلم، أقول لك أيها الطالب الكريم، أنه سبق وأن نجحت إلى أن وصلت البكالوريا 12 سنة خلفك من النجاح يجب أن تدفعك إلى الأمام. كيفاش وراك 12 سنة النجاح وبتجي الجامعة تفشل؟ إلا إذا تسرعتي بديت تخدم دغيا. أنا نقول لك لا تزربش تخدم، لا تزربش تخدم. تقول لي الظروف الاقتصادية والاجتماعية والسياسية وما تزربش تخدم. قرا هو الأول باش توصل لخدمة زينة. اش خدمتي ب 2000 درهم سميك ويقفتك هذا لهذا وهذا. اسيدي قرا، الدوله محتاجه الطاقات. واخا تشوف العاطلين ما تصدقش هؤلاء كي تيقول لك كاين البطاله وكفى. البطاله عند الاجازه كثيره بطبيعه الحال، لا اختلف معك، ولكن نحن نريد منكم ان تتجاوزوا الاجازه الى ما هو احسن، ولن تكونوا كذلك الا اذا اشتغلتم على ذواتكم. ما تصدق لك تيقول لك لا راه ما كايناش قرايه، الدكاتره معطين. هذه راه خاويه. عدد الدكاتره العاطلين قلال وفي تخصصات موجوده، ورغم ذلك يتم ادماجها. وفي الاخر اذا كنتي دكتور عاطل احسن ما تكونش ما قاري عاطل. اش بدير ب 2000 درهم ولا ب 36000 ريال؟ اش بدير بها 1800 درهم في حياتك؟ ولا دخلتي تخدم بهذا الثمن خلقتي مشكل كبير طول حياتك، بقيتي طول حياتك في المشاكل. حتى في المنطق الاقتصادي، منطق الربح والخساره، انت خاسر اذا زربتي. لا تتسرع، خليه اسيدي خدم على 28 على 30 سنه وستصل. اذا كما قلت راه وراك 12 سنه تحت النجاح. 12 سنه. اضافه الى ذلك انك يمكن ان تنجح في ميادين اخرى ليس فقط في الدراسه، الا ان التفاؤل يجب ان يبقى. حتى اذا ما خرجت الدراسه يجب ان تبقى عندك هذه العزيمه في المجالات التي ستختارها فيما بعد، لانه ليس بالضبط ان تكون في الجامعه. الا اذا اردت ان تكون في الجامعه يمكن ان تكون في مجالات اخرى وهذا يحق لك، ولكن يجب ان تبقى عندك نفس القناعات التي ذكرت. القدره، الاعتقاد في الذات، في قدره الذات على ولو ارادوا الخروج لاعدوا له عده ولكن كره الله انبعاثهم. اعد ولو اردت الاراده. انا اقول قل لنفسك بلا مراء بلا تكبر انني انا عبقري، ويمكن ان اكون عبقريا، ويمكن ان اطور اشياء كثيره في حياتي وسيكون ذلك. اذا الطموح واجب والثقه في النفس واجبه. ما تكونش تاني عندك واحد النفس دنيئه ترضى بسفاسف الامور. فاذا النفوس كنا كبارا تعبت في مرادها الاجسام. كان عندك واحد النفس كبيره تتعب الجسم، ولكن خصها تكون عندك قلب يطل على افكاره كما قال ابن الرومي، وتكون عندك كذلك يد تمضي الامور. وكذلك واهم شيء ان تكون عندك نفس لهوها التعب، حيت التعب عطى تنشط. ماشي حنا الله يفقد اليوم 10 فقد بكري ولا 10 بكري اخو بس رجعوا الناس من الخدمات وتقلب الحياه تنعس النهار كله تفيق الليل. غريب، هذا لا يمكن ان ننجح به. نظام حياتك يجب ان يتبدل، والا فانك لا يمكن ان تستمر في النجاح طول حياتك. إذا كنت لابد إذا كنت في أمر مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. إذا نركز على هذه الجوانب. الله يرحم لك الوالدين، اركز عليها. قول أنا قد ولا غادي تقد، لأن الله عند حسن ظنك وعند ظنك كيفما كان. حاول ما أمكن إن كنت ذا رأي وذا عزيمة
أن تتجنب شيئا أساسيا وهو التردد. إذا بان لك الأمر يستحق ألا تتردد فلا تتردد، والأصل ألا تتردد ما لم يكن عملك منكرا. وهذا الأمر يحتاج منك إلى ليس فقط الثقة في النفس، ولكن تطوير استراتيجيات وتحديد أهداف. ولقد كنت قد ألقيت محاضرة على طلبة في هذا المجال في كليتنا العامرة، كلية الآداب والعلوم الإنسانية بمراكش، وجاء عندي واحد الطالب ويقول لي أستاذ شوف، بعد هذه المحاضرة أنا قررت ننجح بامتياز. وعقدت على هذا الطالب بعد 3 سنوات انجح بامتياز، إنه قرر وعمل، وهو أستاذ الآن ويتصل بي دائما ويقول أستاذ لن أنسى ذاك الدعم السيكولوجي الأساسي الذي قدمته لي، فقد كنت قد وصلت إلى مستوى أني كرهت الدراسة وما إلى ذلك، وقلت ما غرض هذه الدراسة، ما الغرض من أن ندرس وأن نتعب وليست هناك وظائف. لا تربط العلم بالرزق، هذا منطق فاسد. أرزاقنا قد تكون ليست بالضبط في هذه العلوم، ولكن إن اجتمع الرزق والوظيفة فهذا شيء جميل. إن لم يجتمع فيكفي أن تكون عالما، وسترى إذا كنت عالما ولو لم تكن موظفا، ولو كنت عالما وكنت خدارا، فإن علمك سيغنيك وسيأتي الناس إليك وسيبحثون عنك، لأن العلماء بضاعة نادرة أيها الطلبة الكرام. وبينهم هؤلاء العلماء العاملون المتخلقون أنذر، فكونوا رعاكم الله أفضل منا ومن غيرنا، وحاولوا أن تبدأوا بطريقة إيجابية في التعاطي مع الأمور رغم ما نجده من صعوبات في بلدنا الكريم، ولكن وجب أن نتعامل مع هذه الأمور مع حياتنا اليومية ونعتبرها واقعا، وبعد ذلك سنكون فاعلين مغيرين من داخل مؤسساتنا أو من خارج مؤسساتنا إن كنا علماء نعلم ما نفعل. فهذا الوطن أوتي من جانب خطير، وهو أن هناك من الناس بعض الناس وأغلب الذين يتولوا مسؤوليات فيما مضى لا يتقنون علما ولا معرفة، ولكن كانوا ساسة يبيعون ويشترون. وهذا ما وصلنا إليه نظرا لأنكم ابتعدتم عن العلم، وأصبح الكثير منا في الشوارع. كنا بنعملوا باعة متجولين، وفوق منكم الناس اللي قاعدين ياكلوا رزقكم بأدب وعلم وبالقانون لغيابكم. إذن ما يمكنش تكونوا القادة، ما يمكنش تغيروا في هذا البلد تغيير إيجابي إذا لم تكن عندكم مؤهلات، فالذي يعمل بدون علم يخرب أكثر مما يصلح. والعلم كما قال علماؤنا العلم إمام العمل. فين تيكون الإمام؟ قدام اللور، نديرو حنا اللور قدام العلم. تعطيه يدخل وياخذ مسؤولية تاع وزير وياخذ مسؤولية ديال مسؤول في جامعة محلية ولا جامعة قروية، عاد بغى يتعلم هو تصبحت بين يديه مسؤولية المواطنين. ولكن خطأنا نحن وانتم كشباب، اقتحموا، فإن اقتحمتم فإنكم غالبون وستغلبون إن شاء الله إن كنتم مؤهلين. أما إذا كنتم غير مؤهلين وستكون مثلهم فهذه مصيبة كبرى. في الحصة أو أقول في التسجيل المقبل سنتناول الاستراتيجيات وكيفية تحديد الأهداف للتغلب على المشاكل داخل محيط الجامعة أو ربما حتى في الحياة. أقول ما تسمعون. السلام عليكم.